استاذ حسين زين يعني. لا هاي لك انت، جزاك الله. الله يحفظك. الله اقرا الفاتحة للسيد الشهيد. هاي الفقير اللي يمك، تعال ابو كرار، هاي لك، اقرا الفاتحة للسيد الشهيد. يلا.